تنامي ظاهرة الاعتداءات الجنسية التي يتعرض لها الأطفال والنساء في بلادنا. وفي ليلة 4 يوليوز استفاق الرأي العام على حالتي الطفلة هبة وجيهان بمدينة الرباط لما تعرضتا لحادث الاغتصاب الوحشي، وهو الأمر الذي حرك مجموعة من الفعاليات المجتمعية للمبادرة والتحرك العاجل لمواكبة هذا الملف ودعوتها إلى وقفات تضامنية مع هبة وجيهان، ومن خلالهما مع جميع ضحايا الاغتصاب والاعتداء الجنسي، معلنين الإدانة الشديدة لهذا الفعل الإجرامي الشنيع، ومطالبين السلطات من مختلف مواقعها بالتحرك العاجل من أجل حماية النساء والأطفال من الاغتصاب والاعتداء الجنسي، خصوصا مع التنامي المضطرد لها، خصوصا أمام غياب قانون خاص لمرتكبي هذه الأفعال الإجرامية، بفعل التواطؤ الضمني للسلطات وصمت المجتمع بتبريرات واهية مثل حماية الضحايا والحفاظ على التقاليد وضعف الآليات والإجراءات القانونية الرادعة لها. هذه غير واحد الساعة المكانة. كانت عندنا قضية ديال طفلة عندها 17 سنة من تمارة سميتها مريم الشافعي اللي اغتصبت في تمارة، واللي بقاو اخوان اخوان الجاني تيهددوها بانه الا خرج من السجن سيقتلوها. اذا داتنا حتى المحاكمه وقالت لك غتعمل تنازل. اذا هنا ملي تنتكلموا عن التهديدات كنتكلموا بصفه عامه. جميع ضحايا الاعتداءات الجنسيه يحاول معهم بطريقة أو بأخرى بإغراءات مالية من جهة للتنازل، من غير الإغراءات المالية بالضغط بواسطة انتم كتعرفوا المغرب هذا بواسطة قوى ناس اللي ما تيمكنش لهذا التدخلات بطبيعة الحال، وبالتهديد أيضا كما جرى الآن مع الضحية ذات الملف اللي داز اليوم من وراء الملف ديال هبة وجيهان. إذا بصفة عامة وبطبيعه الحال لا كومبان اللي كانت يعني داك الوقفه اللي عملوا اهل الضحيه ديال الجاني، ماشي اهل الضحيه بل اهل الجاني، اللي كانت اون باراليل مع الوقفه ديالنا اللي كانت لدعم هبه وجيهان، وقفوا بطبيعه الحال. هذا يعتبر ايضا نوع من التهديد، واللي تلقينا فيه تهديد صريح. هما واقفين وتهددوا بصريح العباره غنديروا غنفعلوا الى. Il y a eu aussi une campagne d'affichage, comme ça se passe pour tout ce qui est associatif, qui a été arrachée. C'est quand même la première fois. Quand on affiche des choses en solidarité avec les femmes pour qu'elles aillent se faire dépister le cancer, ça n'est pas arraché. Comme par hasard, au moment où il y a eu une campagne d'affichage sur la criminalisation du viol, parce que évidemment ce que nous revendiquons, bien que ça existe dans le code de procédure pénale, le viol est un crime. Quand on voit un peu les peines, etc., de fait, c'est un crime. C'est l'application des lois qui n'y est pas. Quand nous avons fait une campagne de communication à partir de là générale sur la criminalisation du viol, sans pointer au cas de X ou Y, car on est là pour défendre tout le monde, cette campagne a été arrachée. Quand on a remis cette campagne-là, les bâches ont encore été arrachées. Alors l'état psychologique, que voulez-vous que je vous dise? Mis à part le fait que des filles ont subi... on n'a pas de nouvelles de ces jeunes filles. Eh bien, ces jeunes filles ont subi un viol il y a le 4, enfin dans la nuit du 4 au 5. Elles ont été libérées à 9h du matin, donc ça a été une longue nuit, trimballées d'endroit en endroit, comme on le sait. Elles s'étaient sorties pour fêter une réussite. Que voulez-vous que je vous dise de leur état psychologique? Qu'est-ce que vous pensez qu'elles sont dans un état psychologique de fragilité extrême? Elle parle de l'état psychologique. يمكن الأستاذة مجدولي عندها شي حاجة على l'état psychologique des filles. تفضلي أستاذة. الحالة النفسية للاعتداءات الجنسية أو لكل فعل له علاقة بالعنف الممارس على النساء لأجل جنسهن، فهو يطالب باش تكون متابعة يعني الجنات، وتيطالب باش يكون تتبع الحالة النفسية للضحايا.
ما يبقاش الناس كيمارسوا العنف بجميع اشكاله وكيفلتوا من العقاب. يعني هذه واش ما تعار في القانون المغربي وفي التحريات اللي تيديروها سواء الشرطه او الرجال اللي كيكونوا متكلفين بالملفات اللي تيخليوها يعني تيخليوها تمدد في المده حتى اللي الانسان كيتخلى على حق من الحقوق ديالو اللي هو الحق في عداله جنائيه للنساء وللرجال، وعداله جنائيه طبعا للطفلات، لان الطفلات حنا او الاطفال ضحايا العنف الجنسي هم رجال ونساء المستقبل. الا ما كناش حنا حريصين على الحمايه ديالهم، على الوقايه ديالهم، على يعني وجود قانون جنائي وقانون عام لحمايتهم، يعني غنكونوا حنا كمجتمع مدني ما اديناش الواجب ديالنا، وغنكونوا كمواطنين وكمواطنات لا نقوم بواجبنا، لان كان تنصلحوا لا فساد، كنصلحوا الواجهه ونقولوا حنا مغرب الحق والقانون، مغرب تيوقع على المواثيق الدوليه، كيعترف بحقوق الطفل، وفي الاخير كنلقاو هاد الحقوق بافوي، هاد الحقوق يعني ظادمين عليها وما كنسمعوش المظلوم بالقدر الكافي اللي خصنا نسمعوا له. اما عن الحاله النفسيه للطفلات فسواء تيكونوا نساء معرضات للعنف الجنسي او لا طفلات، يعني حديث ولا حرج عن المعاناة النفسية اللي كيعيشوها، ونحن نطالب بتجريم العنف النفسي ومتابعة مرتكبيه.